أبو بكر الصديق رضي الله عنه مواقف عظيمة، مهما تكلمنا لن ننتهي، لكننا نأخذ شيئا من سيرته رضي الله عنه. من المواقف التي كان له فضل فيها على الإسلام رضي الله عنه أنه كان ينفق ماله ليحرر المعذبين العبيد الذين استعبدتهم قريش وأسلموا فكانوا يعذبونهم، فكان ينفق ماله لإعتاق هؤلاء العبيد. قصد ذلك فوض أمية بن خلف. لماذا؟ لكي يعتق رجلا كان رمزا من رموز الإسلام فيما بعد، رمزا من رموز الإسلام، من رموز شعير يرفع شعارا من شعائر الإسلام، سيدنا بلال رضي الله عنه وارضاه، الذي كان يرفع نداء الإسلام، كان الذي أعتقه سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه. وليس سيدنا بلال فحسب، بل وغيره أيضا، لكن عندما أراد أن يأخذه ذهب أن يعتقه، ذهب إلى أمية بن خلف. تقول رواية قال له: ألا تتقي الله في هذا المسكين الذي تعذبه؟ يعني حتى متى؟ إلى متى تعذبه؟ قال: أنت أفسدته فأنقذه مما ترى، يقصد دينك، يعني دين الإسلام، أنت بدينك أفسدته أنقذه. فقال أبو بكر رضي الله عنه: أفعل، عندي غلام أسود أجلد منه أعطيك إياه، وأقوى على دينك أعطيك به. قال: قد قبلت. فقال: هو لك. فأعطاه أبا بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه غلامه، وأخذ منه سيدنا بلال رضي الله عنه وأعتقه. هذه في رواية أخرى اشتراه منه ب7 أواق أو 40 أوقية ذهبا. الرواية التي تقول ب40 أوقية ذهبا يذكر فيها أنه قال له: كم تبيعه؟ فقال: 40 أوقية ذهب، وكان في ذلك الوقت يعني ثمنه لا يساوي أوقيتين فقط، لكن أمية بن خلف أراد أن يستفز أبا بكر رضي الله عنه، لكن أبا بكر قال: نعم اشتريت. فباعه، فبعدما باعه أراد أن يستفز أو يبالغ في استفزاز أبي بكر رضي الله عنه أمية بن خلف، فقال له: يا أبا بكر، أما والله لو قلت لي ما أشتريه إلا بأوقية ذهب لقلت لك بعتك. فكان جواب سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه صاعقة عليه، قال له: أما تعلم والله لو قلت لي ما أبيعه إلا ب1000 أوقية لقلت لك اشتريت، رضي الله عنه وأرضاه. استمر في هذه السياسة في اعتاق رقاب المسلمين، فقام واعتق رقاب المعذبين، فراح يشتري العبيد والإماء والمملوكين، منهم عامر بن فهيرة الذي أسلم وهو شهد بدرا وقتل في بئر معونة شهيدا رضي الله عنه وأرضاه، هو من الذين اعتقهم، وأم عميس وغيرها، ومنها أيضا زنيرة أو زنيرة التي أصيب بصرها وأعتقها رضي الله عنه وأرضاها. فقالت قريش: ما أذهب بصرها إلا اللات والعزى، كانت قد أصيبت بالعمى بعدما أعتقها، فقالت قريش: انظروا قد أذهبت اللات والعزى الآلهة، أذهبت بصرها. فقالت لهم: كذبوا والله، كذبوا وبيت الله، ما تضر اللات والعزى وما تنفعان، فإذا ببصرها يرجع إليها بنعمة من الله سبحانه وتعالى. وأعتق أيضا رضي الله عنه وأرضاه النهدية وبنتها، وكانتا لامرأة من بني عبد الدار. ولم يكن الصديق يقصد بعمله هذا محمدة ولا جاها،
ولا دينا يماري به الناس، وإنما كان يريد وجه الله سبحانه وتعالى. فكان رضي الله عنه وأرضاه يبذل كل ماله للإنفاق لهم ولإعتاقهم. وقال مرة له والده: يا بني إني أراك تعتق رقابا ضعافا. يا بني لو أنك إذ فعلت أعتقت رجالا جلدا يمنعونك ويحمونك ويقومون دونك، أنت تعتق الضعفاء، فقم واشتري الأقوياء حتى إذا أعتقتهم حدث معك حادث كانوا معك يدفعون عنك. فقال له رضي الله عنه وأرضاه قولة بليغة، قال: يا أبت إنما أريد ما أريد لله عز وجل.